هسه اخواني الاعزاء ركبنا البلور على الكهرباء. هاي الكهرباء، هذا بلور، ربطنا هاي مالته مال دفع الهواء. هسه نجي نشغله، نعطيكم السرعة مالته. هسه نقول على هاي السرعة رقم 1. شوفوا يعني انصى شي واحد للشغلات الخفيفة، هذا رقم 1. نقول هاي الكرتونة نريد ندفع التشغيل، شوف يدفعها لو ما يدفعها. شوفوا هسه خفيف، شوفوا يعني يدفع شغلات خفيفة. هسه ما دفع الكرتونة بعده، مو قوي. نجي على 2، هسه نعطي 2. هاي 2، هاي للشغلات الخفيفة. شوفوا دفع الكرتونة دفعة بسيطة. هسه نجي 3 نعطي، هاي 3، هاي 3. دفعها دفعة شوي أقوى بعد. هسه نجي 4، هاي 4. طبعا هو للسبعة، هاي 4. هسه دفع الكرتونة. نجي على 5، هسه نخليها 5. نجي نراجع الكرتونة هنا. شلون دفعها. هسه على 5 عندنا بعد 6. هاي 6 كلش قوي يصير الدفع مالته. نرجع نجيب الكرتونة، وهاي الله شاهد مو اعلانات، لا والله يعني انا اشتريته وكلش زين، نوعيته قوي، انصح تشترون منه. هسه ندفعها، هاي على 6 اقصى سرعة. هسه ندوس نص ساعة يعني دفعها الكرتونة، ساعة دفعها. او نعيد التجربة. شوفوا كلش قوي، كلش قوي ومفيد. هاي هنا نجرب على البردة. مثلا البكنات مفيد. اخواني الاعزاء هسه راح اجرب لكم السحب مالته. قلنا الدفع والسحب بس تفر هاي منه الليطة، هو يغير دفع وسحب. وهذا يعني سعره يتراوح من 30 الى 35 الف دينار حسب اهل الصفحات اللي يبيعونه. واكو ذاك الصغير ب20 الف دينار سعره، ذاك الاحمر اللي ما بي يعني مثل هاي المحتويات مال هذا طبعا اول ما نزل يبيعوا 45 الف، يعني يشتغل هو مكنسة وهو بلور. بس هسه تقريبا من 30 الى 35 انت اشتريه بهذا السعر 30 35، لان مفيد جدا وانا جربته واخذ منه ولا تخاف، ما تخسر بهذا السعر. وانت بكيفك يعني تريد ذاك ب20 الصغير موجود. هسه راح افحص لكم. راح شو اسوي؟ هسه هو على 6 على اعلى شيء، راح ندوس هاي الدق منعوفه مشتغل على مود اقدر الزم هاي الصونده وافحص لكم بيه. ماشي هسه ندوسه وندوس هاي الدق موياه الليطه على مود يظل مشتغل. مرخصتكم اخوان لان هو شوي بصوت قوي. هسه انا ايش راح اسوي؟ راح اشيل هاي الكرتونه بالسحب مالته واشيل هذا الموبايل. طبعا انت اذا تخلي حصو هنا تجيب حصو واتربه كلها يسحبها لك، يعني مجرب حصو شغلات تقال يسحبها لك قوي، بشكل قوي يعني. بس انا راح اسوي تجربه بسيطه هسه. هاي الكرتونه هسه شالت الكرتونه باو. هذا الموبايل، هذا موبايل باو. هسه شال الموبايل باو. شلون شفت الموبايل؟ شال الموبايل يعني قوي، يسحب هواي شغلات، يسحب هواي شغلات يسحبها. اذا اتربه يسحبها بسهوله الاتربه.
يا الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني الاعزاء المتابعين، اليوم اشتريت بلور مال هواء سحب ودفع، وحبيت افيدكم معلومة تخدمكم. هذا البلور اللي يتوضح امام حضراتكم، لان دائما اشوف اخوة يعلقون بالصفحات اللي ينشرون بيها لبيع البلورات مال هواء، فردت افيدكم بهاي المعلومة عسى ولعل تفيدكم ببيوتكم، واكيد راح تخدمكم المعلومة، لان مثل ما انا اشتري حاجة لي تفيدني وتخدمني واجربها، انتم هم تحتاجون هاي المعلومات على مود تشترون، اذا ترغبون تشترون مثل الحاجات اللي انا اشتريها او تشترون غير شي. اخواني الاعزاء، هذا البلور اللي انا اشتريته، البلور المنفاخ مال هواء السحب ودفع، هذا النوعية الكبير اللي يسمى الشبح. اخواني اكو هواي منتجات او نوعيات او شركات منتشرة وموجودة، يعني احنا ما نقول مثلا هذا اللي اشتريته احسن واحد بيهن، لا، لان هي هواي نوعيات وهواي شركات موجودة بالمحلات. احنا ولا زغرن بالبقية نقول اللي يبيعوهن بالمحلات، والله يرزق الجميع، كل من بسعره وكل من بالشي اللي يصرف له، واحنا نتمنى الفائدة للجميع. فهسه اعطيكم معلومات على هاي النوعية اللي انا اشتريته، اللي هو هذا يتوضح امام حضراتكم الشبح. هسه نشوف المحتويات مالته الجاية وياه. هذا هسه هاي الكرتونة مالته لا تحفظها، هذا النوع الكبير يصير. هاي الادوات هنا مالته، هاي هنا مال تصير مثل مكنسة السحب مالته، هاي الادوات تجي اضافية. هذا هو الشكل مالته. اخواني الاعزاء، هسه نشوف المحتويات الجاية وياه بالكرتونة، طبعا بعده ما مستخدم جديد، بس كان اكو اكياس نايلون بس انا شلعتهن من عنده. هاي الكرتونة، نفتح الكرتونة نطلع الجهاز، هذا الجهاز نخليه هنا على صفحة. هذا الجهاز الشبح البلاور الشبح كبير، طبعا اكو اصغر من عنده. هذا الواير مالته يجي وياه متر ونص الواير، هذا الواير متر ونص يجي وياه. وهاي المحتويات مالته الباقية. طبعا اكو بيه شغلات اضافية اكثر من ذاك البلور الصغير. ذاك اخوان البلور الصغير اللي يجي ما بي وياه هاي الادوات، هذن كلهن ما موجودات وياه. ذني مال مكنسة السحب، تستخدمها مكنسة السحب اللي هي هاي الصوندة وهاي الادوات هسه اعلمكم عليها. ذاك الصغير يجي بس هاي وياه، تجي بس هاي وياه، تركبها هنا، تركبها وتصير سحب ودفع، بس هاي يعطوك اياه وياه، ويعطوك هذا الكيس مالته وياه هنا، هذا الكيس مالته. ذاك بالصغير، هذا الشبح الكبير قلنا مسوينه مثل مكنسة تستفاد من عنده، مكنسة كهربائية. هذا المنظر مالته اخواني، الشبح الكبير، شوفوا حجم الكبير منه. هذا مالته الثقب من جوا مال سحب ودفع، شوفوا لنا المنظر مالته. هاي هنا الواطية مالته يقرأ الامبيرية والواطية مكتوبة هنا، ذاتي تقروها تطلعون عليها. هاي الدقمة مال التشغيل، سويتش التشغيل هذا. عندك هنا من الشغلة سويتش التشغيل، هاي الدقمة هنا يظل دايسها يظل مشتغل. وعندك هذا النوعية ابو السرع، حاول تاخذ ابو السرع، مفيد كلش، لان اكو نوعيات بالمحلات ما بي سرع، مو معناته ذاك ما بي سرع مو زين، لا، بس هذا اللي بي سرع اللي يبدي من 1 إلى 6. هاي شوفوا هنا اخواني، تصير فرار السويتش مال السرع معزول عن السويتش مال التشغيل. هذا سويتش التشغيل بواحد، وهذا سويتش السرع من هنا من الواحد تبدي، من 1 إلى 6، تريد 2 تريد 3. يفيدك هذا مثلا تخفض درجة الهواء، يعني ما تعطي هواء قوي، يفيدك يخدمك. شوفوا كلش مفيد، من 1 إلى 6، تريد 2 تريد 3 تريد 4، يخدمك. مثلا اكو شغلات ما تريدها تطير تنظفها، تريد هواء خفيف دفع. اخواني الاعزاء، هنا مال فحمات مالته تصير خارجية، طبعا افضل تصير خارجية. هذا هنا تفتحها بالدرنفيس من هاي وحدة، من هاي الصفحة، من هاي الصفحة وحدة، ومن الصفحة الثانية هاي فحمات 2، من يخلصن
تبدلهن، بس انه يطولن الفحمات. منها تفتحن بدر نفيس وتبدلهن، يعني ما تفتح البراغي من جوا من الداخل. هم ركز على هاي المعلومة، بأن مال الفحمات تصير خارجية أفضل. كل ما جهاز يصير فحماته خارجية كل ما أفضل. والملف مالته ذاك وانا جوا نحاس. هذا الملف لاحظوه، إن شاء الله يطلع الملف نحاس، يعني هم يقولون ملف نحاس، والله أعلم بعد. إن شاء الله يطلع الملف نحاس، أهم شي يطلع الملف نحاس. وعندك هذا الكيس مالته كبير يصير. شوفوا بيه هاي سحابة منها تفتحها، هاي سحابة من ينترس تراب او تريد تنظف بيه شغلات حتى لو حصو. شوف الكيس مالته كلش كبير، الحجم كبير يفيدك على مود ينترس. وهذا الكيس مالته باعو، هذا الكيس مالته قوي كلش قوي ثخين، ومنه يجي شناطه والثبته هنا بهذا المكان. هذا الاسم مالته اخواني الشبح، هذا اسمه هنا موجود اقراه. هاي هنا ليطة منها تفتحها قاعد بيها هذا الكيس، هاي ليطة، هاي نايلونة ثبتة، فشي سهل ما يراد له شي. اخواني الاعزاء اكو ذاك الاحمر الصغير، الاحمر الصغير مو مثل هذا الشبح الكبير الاصفر، ذاك ايش يجي. هاي مالته، هاي اللي تدفع الهواء تشكلها هنا، هاي مالته البلاستيك. ذاك ايش يجي سحب ودفع. وين يصير السحب مالته؟ الدفع مالته يصير من هذا المكان، الدفع والسحب يصير منها بهذا المكان. هم تلقى دائرة مثل هاي اللي هنا موجودة هنا بالصغير، تخليها هاي تركبها هنا هالشكل، تركبها يصير سحب ودفع. هذا لا، نظامه يختلف، مو هيك مثل ذاك. هذا بيه بس وحدة هنا، يعني نظامه حلو مرتب. شو تسوي؟ هاي تفتر عندك، هاي شوفها هسه مو هاي، هسه هاي دفع حاليا مفتوحة، اذا مفتوحة منها يعني دفع، بس تفرها منها. شوفوا منها تفرها هيك. هسه انا راح افرها، وفريتها هاي فريتها هسه هاي. شوفوا من طقت يعني قفلت، هسه انسدت. هسه صار سحب، قام يسحب منه، يعني نفسها منها تركب عليها يصير سحب. بس تفرها هسه هاي بقى راح افرها. شوفوا هاي راح افرها هسه، هاي الازمة منها، العفو، هسه راح افرها. شوفوا افترت باو، هسه مفترت، هسه قفلت، هسه صار سحب ودفع منها. بس تفر هاي مالته. هسه هاي ركبتها، تستخدم هاي تستخدمها من تنفخ بيها تراب، نوبات الجو يصير دائما تراب، عندك كنتور، عندك بالبيت شغلات تنظف بيه، يخدمك كلش وسعره كلش حلو ومناسب. هسه اخواني نشوف هاي المحتويات بالكرتونة. عندك هاي الصوندة، هنا تجي اقل المتر بيها تقريبا. هاي الصوندة، شوفوا هاي الصوندة وياه، هاي الصوندة. وعندك هذن الادوات، شوفوا 4 قطع. نجي نجيب ال4 قطع، نعلمكم شلون تركبون ذن ال4 قطع. ذن يصيرن مال مكنسة، يعني حتى مال البيت اذا تريد تستخدمها مكنسة للفراشات تقدر تستخدمها مكنسة. هسه تربطهن ما يرادن شي. هاي هنا تصير هاي القطعة، شوفوها هاي القطعة تربطها هنا ويا هاي القطعة. هاي هسه قعدت هنا، هاي القطعة ويا هاي القطعة، وتخليها هنا بهذا المكان تربطها تقعدها. هاي الساحبة، هاي تظل تسحب، تشفط بيها، تسحب بيها تربة، تربطها هنا. وهاي تربطها هنا بهذا الاتجاه الثاني مال الصوندة، اللي هي هاي تتركب وين؟ تتركب هنا بهذا المكان. قطعة هنا وقطعة، هاي قطعتين يصيرن هنا بهذا المكان. وهاي هم تقدر تستخدمها استخدام للسحب. هسه اخواني هاي ربطناها الصوندة، هاي ركبناها بيها منها مال السحب. هاي اللي تستخدم مثل مكنسة، يصير مثل مكنسة مال البيت. هاي شوفوها منها تشفط وتسحب اتربة، تسحب حصو، تسحب شغلات كبار. هسه هاي ربطت هنا بالصوندة، وهاي ربطت بالاتجاه الثاني. واذا ردت تبدل غير نوعية، مثلا هاي تدخل على اماكن صغار، هم تركبها بدال هاي. بس تشلح هاي منها، شوفوا هاي هسه تشلحها منها، تشلحها منها، تفتحها وتقعد بمكانها. هاي هنا هذا المكان، وهاي قاعدها بالبلاور، قاعدها هنا بالبلاور.